إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة وصفات طبيعية، قناة رشيدة. اخواتاتي المشاهدات، اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد لأتشارك معكم وصفة فعالة ومجربة ومضمونة. هذه الوصفة جربتها أنا بنفسي، وكنديرها للعائلة ديالتي، وكنديرها لمن كنعرف، وكاع الناس الاقارب ديالي واللي كنعرف كنوري لهم هذه الوصفه. هي وصفه ناجحه. هذه الوصفه هي ديال هاد الريح وهاد المرض اللي ولا دابا، ديال الحمى وديال الم الراس وديال السعال والحلق والذبحه الصدريه. هاد الوصفات هما ناجحين، غادي نوريهم لكم اخواتاتي العزازات. ما تنسوش تشتركوا معايا في هذه القناه وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وتعطوني اللايكات ديالكم وتشجعوني باش نعطيكم بزاف ديال الوصفات ان شاء الله اللي غادي يكونوا ناجحات وغادي ينفعوكم في الحياه ديالكم. المهم اخواتاتي العزازات واخواني العزاز، انا غادي نعطيكم اليوم واحد الوصفه ديال الناس اللي عندهم الحمى والم الراس والذبحه الصدريه او الحلق والسعال والكحه. اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، وانا مجرباها بنفسي ودائما كنديرها وكتعطيني نتيجه. دائما كنديرها لولدي، كنديرها للراجل ديالي، كنوريها للناس. المهم هذه الوصفه انا مجرباها دائما فين ما شدتني السخانه او الحمى كندير هذه الوصفه. ها هي كما كتلاحظوا. انا دابا غادي نوري لكم هذه الوصفه اللي كتزول لكم الحمى او السخانه. هذا الريح دابا اللي كاين دابا حاليا كاع الناس مرضين به. انا غادي نوري لكم اشنو غادي ديروا، كيفاش غادي تحيدوا السخانه ولا الحمى ولا تحيدوا داكشي ديال السعال وديال الذبحه الصدريه. المهم انا غادي نوري لكم كيفاش غادي تحيدوا السخانه. اختي المشاهده، اخي المشاهد، اللي شداتك السخانه ها اللي غدير، غتشد المخينزه. هذه هي المخينزه. انا دابا مشيت ليها المارشي ولقيتها كارمه، ما لقيتهاش خضراء. نتوما غتمشيو ليها المارشي تتكون مع عندنا اصحاب النعناع، غتجيبوها خضراء وغتشديها غادي تقرديها وغادي ديريها في المونينيكس وغديري مع الليمون وغطحنيها وغتشربيها. هذه كتغسل لك المصارين ديالك، كتحيد منهم السخانه. وبالنسبه للعرقه اللي غتعرقي عليها وغتسافي عليها، غديري المانطه وغتسافي عليها. هذه غادي نوري لك كيفاش غادي ديري ليها. غادي تشدي المره الاولى غادي تشدي البصله حمراء. هي البصله حمراء الاخوه، البصله الحمراء غنشاركو معكم هذه البصله الحمراء راه زوينه بالنسبه للسخانه. اللي كديريها الوالده ديما كنديرها لك دائما عبد الفتاح ياك تكون فيها السخانه وسميتو كدير ليها وكتحيد السخانه كتزول في البلاصه. ما كتعرقي حتى تحيد السخانه، تبقى ساعه ولا ساعه ونص بحال اللي ديرها غير في الليل مع الصباح تصبح مزيان كاع. ديما كنديرها لك غير ملي كتعرق صافي كيحيد منك المرض. هذه الوصفه انا وارثاها من امي ومن جدودي. هذه الوصفه هي وصفه فعاله مزيانه. هات البصله الحمراء كما كتلاحظوا. انا غادي هي الوالده دابا رجعت لكم الوصفات الطبيعيه. انا غادي نشلضها. انا غادي نشلض البصله الحمراء. كتشلض التشلاط ديال بصح. البصله الحمراء راها زوينه اخواتاتي. هادشي ديال الريح وديال العدوى ولهاد باش تقوي المناعه وكل شيء. هاد البصله الحمراء كتحيد السعال، كتحيد كل شيء. غنديروا البصله الحمراء وغادي ندير حامضه. هذه غتعرقي عليهم. ديري حامضه. هاد الوصفه عطيها لختك، عطيها لبنتك، عطيها لولدك، عطيها لراجلك، عطيها للناس اللي كتعرفي. يعني اي واحد ما تنساوش اخواتاتي هاد الوصفه، يحتاج هاد الوصفه، بارطاجيوها وعطيوها لحبابكم وهلكم. الحامض شتي. هاد الوصفات الخوت هما اللي خاصهم يتبارطاجيو، بحال هادشي اللي مفيد للصحه ومفيد هادشي والله العظيم على حسابي. انا مجرباها. انا حاليا كديرها، كتحيد السخانه في البلاصه. الحامضه غتشديها حتى هي غتديريها طرونشيات. الحامض وغتشدي شويه النعناع هو راه زوين. هادشي ديال سميتو
وليدات الكوكوط ديريها غير النعناع، وغتشدي شويه ديال الكاليتوس، وغديري الكاليتوس الا لقيتيه خضر راه مزيان حتى هو مفيد. غديري حتى هو هنايا في هاد العرقه القويمينه الصغيره، غديري شي قاميله صغيره وعندها قفاله باش تسد لك. وغديري المخينزه غتكون خضراء، انا راه جبتها كامله، سمحوا لي راه ما لقيتهاش دابا، مشيت دابا للمارشي ما لقيتهاش، راه غتلقاوها اصحاب النعناع في المارشيات. غديريها خضراء. المخينزه راه كلشي يعرف هذا. المخينزه بالنسبه للدول العربيه اللي ما كيعرفوش اللغه ديالنا، هما بالنسبه للناس المغاربه ديالنا راه يعرفوا المخينزه، راه موجوده عندنا حنا في المغرب، ولكن اصحاب برا ما عرفوا واش كاينه. دابا تكون في الجرادي، كتكون كديري شويه المخينزه وصافي خواتاتي. غادي دابا تخوي عليه الماء، غتخوي عليه الماء وغتحطيه على البوطه، سمعتي؟ غتخوي عليه الماء وغتحطيه على البوطه وغتسدي وغتخليه يطبخ مزيان، تيغلى مزيان، تيولي الفار طالع. وغتجيبي الكاميله ديالتك غادي ديري واحد المانطه عليك بحال هكا، تكون مغطيه كامل كاع، غديري على راسك بحال هكا. وريني الطريقه ماشي غديري على راسك مغطي كامل مثلا. غادي نغطي راسي بحال هكا وغادي نعرق عليها بحال هكا، وتلقي وجهك الكوكوط تلقي وجهك ديالك. هاد الاعشاب اللي درت هنايا غتكون، ولكن يكون تغلاو مزيان. غلات مزيان وغتحطي وجهك بحال هكا، شنو مغطي بمانطه، وغتغطي راسك بالمانطه بحال هكا، ديري تتعرقي مزيان، تبقاي مسافي عليها وتطلع لك مع النيوف ديالك، وكتسترشقي ومع الراس ديالك، سمعتي؟ حتى يولي العرق كيكب معاك مع وجهك، سمعتي يا ولد؟ كيكب معاك العرق مع وجهك بحال هكا، وانت مسافي ولا انت مسافيه، اللي تتعرقي مزيان صافي. هذيك الساعه كتعرقي تتعرقي مزيان عاد باش تحيدي، وملي تحيدي غتكي ما تعريش وجهك للبرد ولا خاصها تنعس هذيك الساعه. ما تخرجيش، خاصك تنعسي. هذه كتبغي في الليل، سمعتي؟ كتبغي في الليل هذه وتعرقي عليها مزيان، وكتديري النيوف ديالك، كيطلع لك مع النيوف ديالك، كتقوي لك المناعه، اللي ما عندوش اللي كيمشي ليه الشم كيرجع ليه الشم ديالو، وكتهبط لك السخانه، ما تكون ساعه ولا ساعه ونص تهبط لك السخانه. هذه مفيده بزاف، هي مجربه 100%، راه كنديرها دائما ياك. سمعتي؟ وملي كيبرد شويه الماء كتهزي وكديري الوجه هنا، كديري لهنايا بحال هكا المداد ديالك هنايا، فاش ما ديري هذاك الحامض اللي غيكون هنايا ديري هنايا وتدير عليه بزيف، ولا ديري هنايا الجبهه ديالك وديريها. كنت كنديرها لك، كنت نديرها دائما، وكتحيد لك السخانه كتبرد. هذه الوصفه اخواتاتي مجربه 100%، انا اللي كنديرها ودائما انا كنوريها الناس باش يستافدوا منها. اللي لقيت فيها السخانه كنوريها ليها، راه فيها البصله الحمراء وفيها الحامض وفيها الكاليتوس وفيها القرنفل اللي نسيت، القرنفل نسيتو، حبات ديال القرنفل حتى هي فيها هذه الوصفه. راه كتعطي واحد الرائحه سبحان الله زكيه زوينه. ملي كتسافي عليها كطلع لك مع النيوف ديالك ومع الراس ديالك، كيبرد لك الراس ديالك، ويكونوا النيوف تما مخنوقين يتحلوا كيطلع معاهم الفار. وهذاك الم الراس كيزول في البلاصه ملي كتعرقي مزيان، ملي كتسافي وكتغطي بالماطه. خاصك دير داكشي اللي خاصو دير باش تسافي وتغطي بالماطه وتبقاي شحال وانت مسافي عليها بحال هكا. شحال تبقى؟ شي ربع ساعه ولا المهم تبقى حتى 20 مينوت، حتى 20 دقيقه هكا. المهم حتى يعرق الانسان، حتى يحس براسو العرق كيكب معاه. هذا باش يمكن ليه يحيدو، راه مزيان. هاد الرائحه ديال هاد العشب راه مزيانه، كتحيد السخانه، كتحيد الحمى والسخانه والم الراس. بالنسبه اخواتاتي، وكما قلنا غديري المخيزه هي والليمون، كطحنيها وتشربيها. هذيك خضره، هذيك في المونينيكس خضره، والليمون تعصريه تحط طحنيهم مزيان في مونينيكس وتشربهم. وكديري هذه العرقه، هذه كتسمى العرقه، كديري مع الكاليتوس وكديري مع النعناع وكديري مع البصله الحمراء وكديري مع الحامض وكديري مع شويه القرنفل والمخيزه. بالنسبه اخواتاتي، بالنسبه للسعال والزكام والذبحه الصدريه والحلق، ها هي الوصفه اللي غادي نوريكم. غادي كما كتلاحظوا هذه كتقوي المناعه. هذا ديال اش؟ ديال المناعه. هذه الوصفه ديال تقويه المناعه.
تتبري سميتو كتعالج الحلق والذبحه الصدريه والزكام والسعال وكل شيء، هادشي والنيوف. هذا كيتسمى الخود الدول العرب بلا ما تمشي للصيدليه. العرب، صافي بلا ما تمشي للصيدليه غادي تداوى من اتى لزيد. غادي نشدو الحامض، غادي نضربو طرونشيات، غادي نديرو طرونشيات ولد راه عندنا بزاف ديال عندي انا هادشي كنبحث عليه بزاف وكنقلب عليه وكنعجز عليه، هادشي ديال العقول العرب، وكنداوي راسي بيدي دائما، وكنداوي كنت مضلك شحال من نوبه انت ولدي كنداوي دائما، وكن انا كنستافد بزاف من دول العرب. بصح المهم غادي ندير هنا الحامض الطرونشيات، وغادي ندير معاه شويه النعناع. المهم اخوه اللي مازال ما اشتركش في القناه يدخل يشترك باش يشجعوني، باش تزيد تعطيكم ويعطوني اللايكات ويبارطاجيو هذا الفيديو على الاحباب والاقارب، حيت هذا الفيديو غادي ينفع بزاف ديال الناس من هذا المرض اللي كيدور دابا. صح. ها النعناع، غديري شويه النعناع، وغادي نزيد حبات ديال القرنفل. حبات ديال القرنفل، القرنفل تا هو راه مزيان للسعال والزكام والذبحه الصدريه. وغادي ندير شويه ديال السكينجبير. السكينجبير تا هو راه مزيان. السكينجبير راه معروف مزيان. تبارك الله، مزيان للكحه. المهم اخويا اللي مازال ما شافش بزاف ديال الفيديوهات ديال الاعشاب وديال سميتو اللي عاطيهم الوالده، راه بزاف ديال الفيديوهات غتدخلوا لاشين وغتقلبوا. غير ما كايناش المشاهده بزاف، فهمتي؟ ما غتصيبوا تقريبا اكثريه ديال سميتو كلشي عشوب، ادويه بالعشوب، ووصفات ناجحات بزاف ومجرباهم انا وعارفاهم مزيان. غنخوي عليهم دابا الماء غليان. الماء طيب، الماء غليان. غادي نخوي على هاد الوصفه هذه ديال تقويه المناعه، وغادي نديروا عليها بحال هكا، وغادي نخليوها هذا الوقت حتى تطلق تجالس مع بعضياتها، فهمتي؟ تجالسوا الاعشاب مع بعضياتهم واحد ربع ساعه ولا لا، غادي نخليوها حتى 20 مينوت ولا نص ساعه. المهم حتى تبرد وتدير عادي باش تشربها. تشربها وتنعس. هاد الوصفه خصك تشربها وتنعس، وهاد العرقه حتى هي ديرها وتنعس وتشرب هاد الوصفه. يعني ديروا هادشي متابع في دقه واحده مزيان. غادي بالنسبه للي عنده الحمى وعنده الم في الراس وعنده السعال وعنده هاد الوصفات بجوجات راهم مزيانه ليه بزاف. هذه تتقوي المناعه. هذه كتقوي المناعه حتى هي اللي يشربها. الحامض راه مزيان، النعناع راه مزيان، القرنفل راه مزيان، سكينجبير، كلهم كيحيدوا الذبحه الصدريه اللي عنده الحلق واللي عنده السعال واللي عنده الكحه. هادو راه ما تجي معاهم. يعني هاد الطريطمون هذا غادي نزيدو عليها البصله. نسيت البصله، هي اللي نسيتها حتى هي. غتزيديها، غتحكيها البصله تحكها. ولا نديروا حنا طرونشيات ونديروها في الكاس. نديروها طرونشيات ونديروها في الكاس. المهم هذا كيتسمى طريطمون. نهار واحد دير فيه هادشي كامل، مابقاش ليله وحده ديري فيها هادشي كلشي. صباحي ان شاء الله صباح مزيان. هاد الشافي باذن الله. سبحان الله العلي العظيم. هاد الوصفات انا مجرباهم وكنديرهم. تما تحسن من الدواء الاخوان. كنديرهم انا ماشي الدواء غير يحيد لكم المناعه كاع. مازال هادشي راه كيزيد يقوي المناعه كما كتشوفوا. هادشي طبيعي اصلا، كيزيد يقوي المناعه. البصله ثانيه، البصله هي راه زوينه. البصله الحمراء البصله الحمراء راه زوينه للسعال، زوينه للكحه، زوينه الحلق، زوينه لكل شيء. كتنقي الصدر. شوف الماء تبارك الله كيولي اللون ديالو داكشي طبيعي، ما كاينش شي حاجه ولا. هاد الوصفه راه ديال تقويه المناعه، زوينه كما كتلاحظوا معايا خواتاتي. هاد الوصفات اللي عطيتكم بجوجات راهم زوينين لهاد الريح دابا اللي كاين، وهاد باش تحموا نفوسكم من انتشار العدوى. بصح. وباش تقووا المناعه. واللي جاتو السخانه واللي جاتو الحمى راه وريت لكم الطريقه كيفاش غادي ديروا. والله العظيم باذن الله حتى تشافى. مجربه راه ما كاينش. مجربه والله العظيم حتى تحيد السخانه وتحيد الحمى وحريق الراس. المهم غادي نوري لكم دابا الوصفه الاخرى اللي غادي ديروا بها
غادي تقدروا ديروها تسافاو عليها حتى هيايا. عندك الشيح والكاليتوس، الشيح والكاليتوس كديرهم في شي بويميله صغيره وتخوي عليهم الماء وطيبيهم فوق البوطه حتى يغليو مزيان، سمعتي؟ وتسافى عليهم بحال هكا، تسافى عليهم تا هو نفس اللقطه ديال تسافى عليهم كيطلع لك مع النيوف ديالك وتستنشق ودير وتستنشق. غادي يدخل لك مع النيوف ديالك، غادي الا كان الشم ماشي لك غادي يرجع لك الضوء، الشم والضوء يرجعوا مع هذه الوصفه ديال الحامض وديال هذه الوصفه اللي كتقوي المناعه. ومع هذه الوصفه كدير سميتو الانف ديالك، هذه راه مزيانه غادي ترجع لك الشم وترجع لك الضوء. مزيانه الشيح والكاليتوس غتطبخيهم في قابله صغيره وغادي تسافي عليهم بحال تبوخي عليهم وتبقاي تستنشقي. سمعتي؟ هاد الوصفات راه مزيانين. المهم هذا طريق مو الخوت عطاتو لكم شي حاجه مزيانه وعشوب طبيعي اللي كنجربوهم حنا وكديرهم لينا حنا. وباقا واحد الوصفه الاخرى اللي غادي نوري لهم، غادي يديروها في المجمر. الشيح غديروا الشيح في المجمر. الشيح يكون فاخر شاي. الشيح غديريه في المجمر وتبخري الدار ديالك كامله وتسدي الشراجم وتبخري الدار كامله وعاد تحلي الشراجم، تدوري على الدار كامله باش يحيد الفيروس كامل يمشي. ما تكونش العدوى باش الا مرض واحد ما يمرضوش كاملين الدار كامله. سمعتي؟ الا مرض واحد ما يمرضوش كاملين، هذاك الفيروس كامل يخرج برا. المره الاولى غتسدي الشراجم كامل تطرقيهم حتى ديريها في المجمر وتدوري بحال هكا تبخري في الدار. ملي غادي تكملي غتحلي الشراجم باش يخرج كلشي داك الفيروس. باذن الله غادي تشافاو ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تنساوش المشاهدين تبارطاجيو هذا الفيديو على الحباب وعلى الاصدقاء وتعاونوا بالفائده وتشتركوا معايا هذه القناه وتعطوني اللايكات ديالكم وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. وراكم عزاز وغالين عليا كلشي خوتي سواء في ارض المغرب او خارج ارض المغرب، كلكم راكم عزاز وغالين، سواء الدول العربيه او الدول الاوروبيه، كل الحباب وكل الاخوات وكل المشاهدات راكم عزاز وغالين عليا. المهم السلام عليكم وتابعوني راه غادي نعطيكم بزاف ديال الوصفات اللي غادي تنفعكم ان شاء الله. يلاه بالسلام عليكم. يلاه بالسلامه الاخوان، تسناو الفيديو الجاي ديال الوالده. تهلاو في راسكم.